We will talk today about some pathogens that have many things in common: gram-negative, curved, and cause GI problem. اللي هناخذه Campylobacter والهيليكوباكتر، وراها نبدي ناخذ الانتيروبكتيريسي الفاميلي اللي من ضمنها الإيكولاي، كليبسييلا، شيجيلا، سالمونيلا، بروتيوس، يوسينيا. هذه ناخذها كلها تسوي لنا GIT problems. نبدي مع الكامبيلوباكتر. small, gram-negative rod, motile and curved. In some region, Campylobacter is the most common cause of bacterial gastroenteritis. They are responsible for most infection with Campylobacter jejuni. هذا أكثر species ممكن إنه يسوي لنا gastroenteritis that cause histologic damage to the mucosal surface of the jejunum as well as other part of the intestine. تكون هذه البكتيريا gram-negative rods with comma shape or S shape or gull wing. تكون motile. ليش motile؟ لأن عندها single polar flagella واحدة في أحد النهايتين. They need specific microaerophilic conditions for growth. تنمو لازم تكون الانفايرومنت اللي داير مدايرها تكون microaerophilic. يعني شنو microaerophilic؟ means that these bacteria need lower concentration of oxygen than aerobic do. Campylobacters have many types of toxins. قلنا كل الجرام نيجاتيف عندها ليبوبوليساكرايد اللي هو اندوتوكسين، وهذه بما انه هي جرام نيجاتيف ايضا عندها بس عندها ليبو اوليغو ساكرايد. يعني شنو؟ يعني lack او antigen in lipopolysaccharide. عندها cytopathic extracellular toxin بما انه تسوي gastroenteritis، اذا اكيد عندها الانتيروتوكسين. الميجر source of a human infection هو الفود and water contaminated with the animal feces. إذا انتقالها راح يكون عن طريق fecal oral. الفود اللي ممكن تنقل به اللي هو البوليتري، الميت، الانباستورايزد ميلك. زين، تنقل human to human transmission ايه صير، لكن less frequent، فتشي قليل كلش. أكثر شيء from animal to human. الكامبيلوباكتر جوجيني تكون susceptible to gastric acid، فإذا ما تبقى بالمعدة نهائيا. رأسا تروح للسمول intestine، هناك تسوي لنا attachment، then multiply، تبدي تسوي لنا colonization. نحتاج إنه يدخل لنا 10 power 4 organism to cause infection. هذا يشبه السالمونيلا شيجيلا لكن يكون less than vibrio. organism invade epithelium produce inflammation، إذا حيصير عندي diarrhea. الديارة اللي حيطلع وياها red and white blood cell. Organisms are invasive, may involve mesenteric lymph node, then cause bacteremia. Okay. السيمبتومز اللي حتصير عندنا هي abdominal pain, profuse diarrhea, maybe with blood, headache, malaise, fever. الديزيز هنا self limiting خلال 5 إلى 8 days. أحيانا لا يطول أكثر، لكن معظمها
تشفى without antimicrobial therapy بدون drug. Guillain-Barré syndrome and reactive arthritis are well recognized complication of Campylobacter infection. رغم من انه هذول التو disease هي uncommon تكون. هذه تكون autoimmune disease، يعني الانتيجين اللي موجود على الباثوجينز واللي الانتي بودي واجهته من قبل، يعني صار عندنا بجسمنا انتي بودي ضد هذه البكتيريا. مثل هذا الانتيجين يشبه الانتيجين الموجودة بأجسامنا حتكون وين بالنيورونز. إذن الخلايا المناعية اللي تكونت ضد هذا الباثوجين راح تبدي تهاجم جسمنا على اعتبار انه هي الباثوجينز، يعني صار عندي شبه بين الاثنين فيصير كروس رياكت. Diagnostic laboratory test، مادام البيشنت عنده الدياريا اكيد السبيسيمن مالتنا حيكون ستول. نسوي له جرامستين، بالجرامستين نشوف الاس شيب اور جالوينج شيب، هذه نشوفها. ممكن ان نشوف الموتيليتي او الديرتينج موتيليتي مال الاورجانيزم بالدارك فيلد اور فيس كونتراست مايكروسكوبي. patient عنده الدياريا، اذا السبيسمن حيكون ستول، تنزرع على سبيشال كلتشر ميديا، تحتاج 5% أكسجين 10% كربون دايوكسيد. هذا يؤدي إلى أنه هذه البكتيريا مايكرو إيروفيليك، يعني تحتاج أكسجين لكن بكمية جدا قليلة. من نزرعها لازم تنزرع بدرجة 42 ديجري. ليش؟ لأن هاي البكتيريا تسوي لي انترايتس and diarrhea، يعني ستول، يعني many organisms موجود بهذا الستول. إذا أني لازم أسوي inhibition لهذه المايكرو أورجانيزمز. هذه المايكرو أورجانيزمز تنمو بدرجة 37 ديجري، ما تتحمل ال 42، بينما هذه البكتيريا الكامبيلوباكتر جوجيني تتحمل ال 42 ديجري. فأزرعها بهذه الدرجة اللي هي is not good for many bacteria and cannot grow. البكتيريا بهذه الدرجة ما تنمو. الميديا اللي نستعملها هنا اللي قلنا هي selective media تكون السكروز ميديوم، عبارة عن ميديا موجود بيها antibiotics اللي هو فانكومايسين ترايميثوبريم and بوليميكزين اللي يسوي لي inhibition للأذر بكتيريا الكومن سيلز للباثوجينيك بكتيريا الموجودة بالستول. الكولونيز اللي تاخذها هذه البكتيريا حتكون يا إما watery maybe spreading، يا إما تكون convex rounded and convex. أيضا تكون عندي الكاتاليز بوزيتيف، الأكسيديز بوزيتيف، H2S موجود عندها، فنشوف هناك رائحة بالستول. ومثل ما قلنا انه infection ما يصير عندي اذا ما يكون الدوز مال هذه البكتيريا هو 10 باور 4 حتى تدخل السمول intestine وتسوي لي infection. other methods اللي هي serology, ELISA and complement fixation that can detect recent infection with Campylobacter jejuni. التريتمنت هذا الديزيز هو self limiting، لكن أنطي replacement of lost fluid and electrolytes، لازم أنطي oral macrolides هو drug of choice for this disease اللي الإريثروميسين، أزيثروميسين، أيضا ممكن سايبروفلوكساسين and other antibiotics أيضا.
for control لازم proper preparation of food particularly poultry، يعني هو أكثر شيء بالدجاج ممكن هذا تصير هذه البكتيريا. consumption of pasteurized milk، prevention of contaminated water supply، and this for control for this disease. لفترة طويلة من الزمن كان يعتقد إنه الجاستريك أسيد ما تسمح ببقاء أي بكتيريا داخل الاستومك، لكن مطلع الثمانينات تم اكتشاف بكتيريا رافقت البشر منذ آلاف السنين. اكتشفها عالمين استراليين وارن ومارشال، أكدوا إنه سبب معظم حالات الألسر والجاسترايتس هي بكتيريا وليس السبايسي فود أو الستريس كما معتقد سابقا. هذه الفرضية قُبلت بالرفض. حتى يثبت صحة فرضيته قام مارشال بشرب صحن بتري محتوي على مزرعة من البكتيريا المعزولة من معدة مريض. سرعان ما أصيب بالتهاب المعدة. اختفت الأعراض في غضون أسبوعين بعد تناول المضادات الحيوية للقضاء على هذه البكتيريا تحت إلحاح من زوجته طبعا، حيث رائحة الفم الكريهة كانت هي إحدى أعراض هذا الالتهاب. عام 2005 منح مكتشفو هذه البكتيريا جائزة نوبل. الهيليكوباكتر بايلوري تشبه إلى حد كبير الكامبيلوباكتر، حتى إنه بالبداية سموها Campylobacter pyloridis then Campylobacter pylori، لكن now redesignated to Helicobacter pylori. The features that distinguish this organism from Campylobacter are multi-sheathed flagella. الكامبيلوباكتر تحوي على single polar flagella، لكن الهيليكوباكتر تحوي على multiple flagella. هذه أهم صفة ممكن إنه نفرق بين النوعين. الهيليكوباكتر تكون spiral shape gram negative أيضا، oxidase catalase positive، وأهم شيء إن هي عندها strong producer of urines. Helicobacter pylori associated with enteral gastritis, duodenal peptic ulcer disease, gastric ulcer, gastric adenocarcinoma, gastric mucosa associated lymphoid tissue lymphoma, and other gastroduodenal disease. extra gastroduodenal disease يعني ممكن انه يكون إلها علاقة بالدنتال بليج، ايضا شافوا انه إلها علاقة بالاوتيتس ميديا وديفيوجن، بالكولون كانسر، بديزيز بعد كثيرة احنا ما نريد ندخل هسه فيها. الكامبيلوباكتر تختلف عن الهيليكوباكتر ايضا انتيجينيكالي. لنجي ناخذ الهيليكوباكتر فيرولنس فاكتور، قلنا عندها الاوتر ممبرين ادهيجنز، كلكم تعرفون الادهيجنز تحتاج البكتيريا حتى تبدي تتكاثر وتنمو. البورين بروتين، الايرون ترانسبورت اند فلاجيلا بروتين، اللي عندها الليبوبوليسكرايد اللي هو اندوتوكسين اللي قلنا موجود بالجرام نيجاتيف بكتيريا. هذه عندها ايضا الاكزوتوكسين اللي هو الفاكيوليتنج سايتوتوكسين اللي يسوي لي الجاستريك ميكوزال انجري. عندها السكريتري انزيم، اهم شيء اليوريز والبروتيز. اليوريز اللي يسوي لي نيوترلايز للجاستريك اسيد، لان هذه البكتيريا تحول الوسط اللي هو داخل المعدة اللي يكون اسيدك تسوي الكلاين حتى ممكن انه تعيش بهذا الوسط. وهسه نجي نشوف بالباثوجينيسيس شلون يسوي هاي العملية. البروتيز اللي يسوي لي الكوزال انجري، يسوي لي buffering capacity to the lumen. فلاجيلا قلنا عندها multiple flagella for motility. والفيكتور سايتوتوكسين اللي هو السايتوتوكسين associated gene A، هذا
جين كلش مهم ما موجود في كل الهيليكوباكتر بايلوري. قسم من عندها موجود، قسم من عندها ما موجود. الموجود عندها الكاج اي تكون more virulent، تكون اكثر ضراوة، تكون اكثر قابلية انه تسوي لي كانسر. هذه الفيجرز تبين لي الفيرولنس فاكتور اللي موجود بهذه البكتيريا. شوفون اليوريز، الفلاجيلا، الليبوبوليسكرايد، الاوتر بروتينز، الفاكتور اللي قلنا عليه اللي هو الكاج اي، السكريتري انزيمز، والاكزوتوكسينز. هذه البكتيريا بما قلنا هي سبايرال شيب. البي اتش المثالي لنمو هذه البكتيريا 6 to 7، لكن البي اتش اللي موجود باللومن حيكون 1 إلى 2. لأنه موجود ال HCl مثل ما تعرفون بالستامك. الناس اللي عندهم هايبوكلورال هايدريا حيكون ال HCl قليل، أو اللي عندهم أكلورال هايدريا اللي يكون البي اتش أصلا ما موجود ال HCl، هنا حتفضل هذول البكتيريا كلش. هذه الحالة البي اتش اللي موجود بالابيثيليال سايت حيكون 7.4. إذن ال H. pylori found deep in the mucus layer near the epithelial surface اللي physiological pH are present. نعم. إذن تجي تدخل من الجاستريك لومن للجاستريك ميوكوزا اللي حتكون بعيدة عن البي اتش اللي هو 1 إلى 2. حيصير عندها multiplication، حيصير عندها growth. تبدي هنا ايش تفرز؟ تبدي produce protease اللي هذا شو يسوي لي؟ يسوي لي buffering capacity to the lumen. والابثيليال سيل اللي موجودة تكون alkaline، مو قلنا؟ تبدي شو تسوي؟ تفرز بعد توكسينز، تفرز توكسينز، تفرز يوريز. اليوريز هذا ايضا انزيمز، هو هذا الانزيمز يسوي لي degrading لليوريا اللي موجودة، يطلع منها امونيا. هذه الامونيا يسوي لي further buffering to acid. نجي على التوكسينز. التوكسينز اللي موجود عندها بالسيل وول مثلا اللي حكيناهم كلهم، واحد منهم اللي هو الليبوبوليسكرايد اللي حيسوي لي destruction للسيلز، يؤدي الى انه يصير عندي بيبتيك ألسر. without treatment for long time ممكن انه يصير عندي gastric cancer. شكلها spiral shape، عندها فلاجيلا، multiple flagella. هذه البكتيريا draw into the mucus layer of the stomach can either found يا إما بالgastric mucosa or attached to the epithelial cell اللي هي حتكون أيضا quite motile بالميوكس and find its way to the epithelial surface. هذه الفيجر توضح كل اللي حكيناه، انه ال H. pylori يسوي لي penetrate للميوكس layer اللي هي lining the stomach epithelium. هناك تسوي لي attachment، تصير multiplication عندي growth. تبدي عاد ال H. pylori produce الانزيمز والتوكسينز اللي عندها. الانزيمز اللي هي البروتيز قلنا بتسوي لنا buffer and capacity to the lumen. تعطيني الريليز اليوريز اللي يسوي لي degrade لليوريا and producing ammonia. هذه الامونيا اللي حتسوي لنا neutralize للستومك اسيد and الامونيا نفسها اللي مع التوكسينز اللي produced by H. pylori تسوي لنا destructions للسيلز اللي موجودة. بهالحالة ممكن انه ال H. pylori تبقى وتعيش بهذا المكان.
هنا يبين لي كيف انه الهيليكوباكتر without treatment انه ممكن انه تسوي لي كانسر، اللي تبدي اول شيء تسوي لي gastritis، بعدين intestinal metaplasia dysplasia، then تسوي لي malignancies. لكن اذا انطي treatment وممكن انه اسوي لها eradication، اخلص من كل هذا الشيء اللي موجود. H. pylori can be diagnosed by invasive technique. Invasive technique يعني تحتاج biopsy requiring endoscopy and biopsy. For example, histological examination, microbiological method, gram stain culture and biochemical test, and rapid urine test. non-invasive test هذه مثل عندنا اليوريا بريث تيست، detection of H. pylori antigen in stool, antibody detection by ELISA, and polymerase chain reaction. السبيسيمن اللي راح نحتاجها for diagnosis قلنا الجاستريك بايوبسي. الجاستريك بايوبسي باي اندوسكوبي او جاستروسكوبي، هذه نستخدمها for histological examination and for culture, for gram stain and for rapid urine test. البلد ناخذه for detection antibody، ناخذ السيرم for detection antibody، والstool sample for H. pylori antigen detection. السميرز هنا diagnosis of gastritis and H. pylori infection can be made histologically. هذول اقدر اشوفهم، يعني مجرد انه اخذ البايبسي احطها على سلايد واصبغها بالجمزة ستين، هنا بالجمزة او السيلفر ستين ممكن انه رسم اشوف ال H. pylori تكون مبينة عندي curve or spiral shaped organism. microbiological method عندنا الجرام ستين. الجرام ستين حتى نشوف الكيرف جرام نيجاتيف باسيلاي جالوين، تكون قلنا مثل طيور النورس، اذا هي تشبه الكامبيلوباكتر. الكلتشر نفس السكروز ميديوم with الفانكومايسين بوليميكزين بي اند ترايميثوبرين، نفس اللي استعملناه للكامبيلوباكتر. ممكن نستعمل الشوكليت ميديوم او اذر سيلكتيف ميديا، لكن الانتيبيوتيك حيكون فانكومايسين نالديكسيك اسيد اند انفوتيريسين. لكن نحطه على ال 37 ديجري تكون درجة مالته، مو مثل الكامبيلوباكتر اللي كانت 42، هذا ما تتحمل 42. فترة الانكوبيتد مالتها حتكون من 3 to 6 days. مستعمرات مالتها او الكولونيز تكون translucent 1 to 2 ملم in diameter. oxidase catalase positive. biopsy urease test. هذا البايوبسي for detect urease activity in gastric biopsies، يكشف لي وجود اليوريز انزيم. يكون هذا التيست rapid sensitive and cheap. gastric biopsy اخذها اضعها بسلانت يحوي على اليوريا ميديوم، وايضا مع انديكيتر حتى ممكن انه اشوف تغير اللون. if H. pylori present the pH
change within few minutes to 2 hours due to the production of ammonia. نغير لي pH الوسط من acid to alkaline، يصير alkaline. إذا اللون حيتغير من اليلو يصير عندي pink. هنا يثبت لي وجود ال H pylori. النون انفيزيف تيست هو التيست اللي ما يعتمد على البايوبسي. هنا اليوريا بريث تيست، هذا for detect bacterial urease activity in the stomach by measuring the output of CO2 resulting from splitting of urea into CO2 and ammonia. البيشنت اللي يجيني أنطيه solutions or capsule تحوي على جزيئات كربون موسومة، يعني كربون 13 or 14 radioactive تكون. If H pylori present، إذا H pylori موجودة، إيش راح تسوي لي؟ وعدها إنزيم يوريز، راح تسوي لي اليوريا converted into ammonia and tagged CO2. لأن أنا السوليوشن اللي انطيته يحوي على جزيئات كربون 14 و 13، هذه راح تبدي تلتصق وين؟ بالCO2 اللي يطلع. The later appears in the breath where it can be measured. تخرج مع هواء الزفير بالكيس اللي تشوفوه هنا بالصورة، ينطوه كيس هواء الزفير فوت بيه الطبيب يمه عداد خاص لرصد جزيئات الكربون، فرأسا يقدر يعرف انه هذا البيشنت عنده H pylori or not. الستول antigen assay، هذا test for H pylori antigen in stool used for diagnosis and for confirmation that the treatment has eliminated the organism. Antibody IgG detection. Antibody to H pylori can be detected in patient serum by ELISA test، لكن هذا يبقى محدود. ليش؟ لأن titer of antibodies fall after several months if infection is eradicated. إذا إحنا من حنقيسه للتايتر ما نعرف إنه H pylori موجودة أو كانت إصابة سابقة، لأن يبقى الانتيبودي بالجسم ل several months. وأيضا ممكن استخدام طريقة polymerase chain reaction. التريتمنت عندنا first line triple drug therapy and second line quadruple drug therapy. الفيرست لاين triple drug therapy اللي هم الأوميبرازول زائدا كلاريثرومايسين مترونيدازول or amoxicillin given for 7 to 14 days. أسوي بعدها اليوريا بريد تيست، إذا طلع عندي بوزيتيف معناها هذا التريبل دراج ثيرابي فشل والبكتيريا بعدها موجودة. أبدي أشتغل على السكند لاين كوادربل دراج ثيرابي اللي ننطي بيه أوميبرازول بسمث مترونيدازول and tetracycline given for 14 days. في حالة إنه هذا أيضا فشل وأيضا بقت البكتيريا موجودة، لازم نسوي اندوسكوبي وناخذ بايوبسي من البيشنت نزرعها على كلتشر ونسوي لها الانتي مايكروبيال susceptibility test. Control. H pylori present on gastric mucosa for fewer than 20% of person younger than 13. يزيد هذا البريفالنس إلى 40 إلى 60% بالبيرسونز اللي أعمارهم أكثر من 60 years including persons who are asymptomatic. In developing countries, prevalence of infection may be 80% or higher in adults. Person-to-person transmission of H. pylori is likely because intrafamilial clustering of infection occurs. No vaccine or other specific preventive measure. Thank you.